اهلا وسهلا. اليوم غادي نشارك معكم مركز ديال البرتقال اللي كينفع بزاف العصائر في هذا الشهر الكريم. غادي ناخذ 2 كيلو ديال البرتقال، غادي نحكوا ليه ديك القشرة الفوقانيه، ما غاديش نقيسوا البيضة، غادي نعصروه من بعد، غنحتفظوا بديك القشرة ونضيفوا عليها العصير ديال البرتقال. غادي نزيدوا عليه كيلو ديال السكر سنيده ونخليوه نحركوه à chaque fois، نخليوه مده 24 ساعة، الليلة كاملة تقريبا. وغادي من بعد غادي نصفيوه صافي، وغادي نحتفظوا به هكا في الفريغو، ونبقاو ناخذوا معلقه ولا جوج على حسب الكمية اللي بغيتو، اولا تحتفظوا به في قريعات. انا هنا وجدت حتى عصير ديال الحامض، راه نفس الطريقة كديروها ليهم بجوج. بالنسبة للعصير الحامض، ملي كتساليو من داك القشرة تحتفظوا بها هكا، تغسلوا بها الدجاج، يعني ما تلوحوهاش، راه حتى هي كتنفع بزاف، يعني حاولوا تستافدوا من اي حاجة. وهذا هو الاقتراح ديال اليوم. كنتمنى يعجبكم la vidéo، ما تنساوش like، كنتمناو نتلاقاو في فيديو جديد.